السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض مخبوزات بعجينه حلوه وغنيه ومغذيه. ممكن نعملها للولاد في فطار، تنفع في عشاء، وممكن كمان لو حابين في المدارس داخله قريب ممكن نحط لهم في لانش بوكس منها، تبقى تغيير بدل السندوتشات بتاعت كل يوم. العجينه زي ما هنشوف مع بعض عجينه غنيه فيها بيض وفيها زبدة وفيها لبن وفيها زيت. أول حاجة معانا 4 كوبايات من الدقيق، بيضتين، كوباية لبن، نص كوباية زيت، معلقتين كبار من السكر، كيس خميرة ومعلقة صغيرة من الملح ومعلقتين كبار زبدة. أول حاجة هننزل ب4 كوبايات دقيق، وهنحط عليهم معلقة صغيرة من الملح ومعلقتين كبار سكر، وكيس الخميرة الفورية، زي ما اتفقنا. التكنيك بتاعنا في العجين واحد، بننزل اول بالمكونات الجافة ونخلطهم مع بعض، وبعد كده بننزل بالمكونات السائلة اللي هي اللبن والزيت، الزبدة، البيض، ومية حسب الحاجة، مية دافية طبعا، واللبن كمان يكون دافي لان اللبن الدافي بيسرع شغل الخميرة. نحط الزيت بتاعنا، معلقتين الزبدة، بقلبهم مع بعض، ادخل الزيت والزبدة جوه الدقيق، بعد كده بنزل بالبيض بتاعي، بحط بيضة كاملة، والبيضة التانية هاخد البياض بتاعها واخلي الصفار دلوقتي على جنب عشان هلمع بيه سطح المخبوزات بتاعتي قبل ما تدخل الفرن. بفصل البياض باخده وبخلي الصفار على جنب. احط كوباية اللبن الدافية وهبتدي اخلط المكونات كلها مع بعض. بخلطهم الاول مع بعض بالمعلقة، وبعد كده طبعا لازم هعجنهم بايدي كويس لان العجينة دي محتاجة تتخدم في العجن، يعني تاخد وقتها. اعجنها كويس عشان ادخل مكوناتها كلها مع بعض. زي ما قلت لكم العجينة دي عجينة غنية، فيها اللبن والبيض والزيت والزبدة، وكل دي حاجات بتدي قيمة للعجين. هلم العجينة كلها مع بعض وهفضل أعجن فيها لغاية لما تلم مع بعضها خالص. بعرف ازاي ان العجينة كده أخدت حقها أو اتخدمت، زي ما بنقول إنها تلم معايا كلها، تبقى كلها حتة واحدة، ما يبقاش فيه على سطح الطبق اللي أنا بعجن فيه حتت زي ما هي دلوقتي. كل ما أعجن هلاقيها بتلم معايا، هلاقي الطبق نضيف والعجينة كلها قطعة واحدة. العجن على فكرة من الحاجات اللطيفة ومش صعبة خالص. في الأول بس اللي مش متعود عليها بيحس إنها صعبة، ممكن ما تنجحش معاه من أول مرة، من تاني مرة معلش هنجرب تاني. مرة في مرة هتاخدي السنس بتاعها وإيدك هتتعود عليها، وتعرفي إمتى محتاجة تزودي شوية مية، إمتى محتاجة تزودي شوية دقيق. المقادير طبعا، هي المقادير مفروض إن أنا بتكون محددة وثابتة، بس هو مش قانون. يعني كل ما العجينة تلاقيها معاكي طرية يبقى هديها شوية دقيق، اظبطها. لقيتها ناشفة هديها شوية مية.
انت هتحسي بعد كده من ايدك كده وانت بتعجني بالسنس بتاعها ازاي هي تكون محتاجة ظبطتها ازاي. افضل اعجن لما العجينة تلم على بعضها زي ما احنا شايفين كده، كل ما بعجنها بتلم على بعضها لغاية لما بقت قطعة واحدة معايا. هبتدي المها على بعضها زي ما احنا شايفين كده، واقفل العجينة من تحت، ده طبعا علشان ما يخرجش منها الهواء اللي هيتكون فيها. ده نتيجة طبعا تخمر العجينة، بتتملي هواء وبتتنفش وحجمها بيتضاعف معايا. هغطي العجينة بتاعتي وهسيبها في المطبخ على جنب. طبعا المطبخ دافي وده بيساعد على التخمير. بعد نص ساعة أبص ألاقي العجينة حجمها زاد زي ما احنا شايفين دلوقتي. هلمها على بعضها كده تاني، زي ما انت شايفة كده بلمها على بعضها وارجع اقفلها تاني واحطها في الطبق بتاعي واغطيها وهسيبها تاني لمدة ساعة كمان تخمر لغاية لما حجمها هيتضاعف معايا. وده بعد ساعة. شايفين حجم العجينة بقى قد ايه؟ شايفين الهواء اللي جواها قد ايه؟ كده العجينة بتاعتي خمرت وخدت حقها تمام. هبتدي ألمها على بعضها كده واخرج منها الهواء عشان اعرف اشكلها، وابتدي اقسمها واشتغل فيها. طبعا ممكن تشكليها اشكال كتير جدا زي ما انت حابة. احنا هنقسم العجينة، هناخد نصها هنعمله سادة، والنص التاني هعملها باتيه احشي جبنة تشيدر. طبعا انت ممكن تغيري في الحشوة، تحشي جبنة تشيدر، جبنة رومي، جبنة بيضة، اللي انت حباه. وممكن تحطي فيها لانشون كمان لو حابة، وتبقى قطعة كده جاهزة عندي ممكن اديها للولاد في المدرسة بدل السندوتشات. هيحبوها، تبقى تغيير وهتبقى حاجة نظيفة ومغذية وانت عاملاها بايديكي في البيت. هبتدي كده نص العجينة الاولاني هشكله كرات صغيرة، وبعد كده الكرات دي هاخدها كل واحدة هعملها شكل. كرات حجمها متوسط كده زي ما انت شايفة. هلاقي العجينة لينة معايا وناعمة وبتتشكل بسهولة. لو العجينة وانا بشتغل لقيتها جامدة بتشد معايا او بتلم تاني، كل ما احاول اشكلها الاقيها بتلم على بعضها، ده معناه ان هي لسه محتاجة تتخمر تاني. هغطيها تاني في الوعاء اللي كنت بخمر فيه وهسيبها شوية كمان، مفيش مشكلة. سيبيها نص ساعة كمان، لما تخمر اكتر هتلاقيها بقت العجينة لينة معاكي وسهلة في التشكيل. دلوقتي هبتدي اشكل الكرات بتاعتي. طبعا اشكال العجين دي كتير جدا ملهاش حدود، تقدري تعملي فيها اللي انتي حباه واللي ولادك كمان بيحبوا. انا هعمل لكم منها كنموذج كده شكلين او ثلاثة، لكن هي ليها اشكال كتير. هنبقى نعمل ان شاء الله في فيديوهات تانية بنفس العجينة اشكال تانية وبحشوات تانية، افكار جديدة علشان ان شاء الله نقدر نستخدمها في فطار زي ما قلنا، في عشاء، وممكن كمان نحطها للولاد وهم رايحين مدرسة في اللانش بوكس بتاعهم. العجينة دي زي ما انت شايفة قد ايه حلوة وطرية ولينة وسهلة في التشكيل. ده شكل تاني.
وده شكل تالت. دي بقطعها كده من الأطراف وبلمها على بعضها كده، بتبقى شكل الوردة. أفكار كتير لأشكال العجين، تقدري تختاري منها اللي يناسبك واللي يعجبك ويحبوه ولادك. البيض في العجينة دي بيدي قيمة غذائية عالية للعجينة، كمان مادة رافعة. البيض من الحاجات اللي بترفع العجينة، بتساعد شغل الخمير. ده شكل كمان نقدر نشكل بيه العجينة. هنعملها ضفيرة كده وبعد كده هنلفها على بعضها زي ما انت شايفة كده. بعد ما تطلع بيبقى شكلها حلو قوي. هنبتدي نرص الأشكال بتاعتنا دي في الصينية وهنسيبها على جنب تخمر. تحتاج حوالي 10 دقايق مش أكتر. لازم أي عجينة بتتشكل أسيبها 10 دقايق بعد التشكيل علشان ترتاح وتعلى شوية. وده النص التاني من العجينة اللي كنا سايبينه على جنب. هنقسمه لأربع وحدات، هنعملهم دوائر كده نلمهم على بعض. وبعدين هبتدي أفردهم بالنشابة بتاعتي. الجزء التاني ده اللي قلنا هنعمله باتيه وهنحشيه بجبنة. أنا هحشيه جبنة تشيدر، انتي ممكن تحشيه جبنة رومي، ممكن تحشيه بجبنة بيضة، ممكن تحشيه بلانشون، الحاجة اللي ولادك بيحبوها. هفرد أول طبقة، وبعد كده هلمع سطحها بالزبدة. هفرد قطعة من الزبدة حوالي معلقة، أوزعها كويس على سطح العجين. بعد كده هاخد القطعة التانية وهفردها عليها بنفس الطريقة. وهلمع برضو سطحها بالزبدة، يعني بين كل طبقة وطبقة بلمع بالزبدة حوالي معلقة زبدة. الزبدة بين طبقات العجين دي هي اللي بتديها الطبقات بعد كده وتخليها هشة منفوشة. هي دي بالظبط عجينة الباتيه أو الكرواسون زي ما بنجيبها. هنفرد الطبقة دي ولمع برضو سطحها بالزبدة. بفرد عليها الزبدة طبقة خفيفة على العجينة كلها، واجيب آخر قطعة عندي وافردها، وابتدي افرد العجين واسويه ببعضه. هتلاقيها سهلة في الفرد. بصي، وبفردها ما بتلمش معايا تاني، ده عشان هي خمرانة كويس. تمام كده. فرد العجينة بخلي سمكها تقريبا نص سنتي.
هساوي الأطراف بتاعتها وابتدي أقسمها ل4 أجزاء. أساوي الأطراف وأخلي العجينة اللي أخدتها دي أخليها على جنب، في الآخر هعمل بيها شكل وهحطها معايا في الصينية. هنا بقى هبتدي أجيب الجبنة بتاعتي وأفردها على شرايح العجينة اللي أنا عملتها. أنا قطعت الشرايح دي في حجم قطعة الجبنة التشيدر تقريبا. انتي بقى حابة تكبريها أكتر من كده تقلليها زي ما تحبي. وهبتدي ألف شريحة العجين دي رول كده اهي، بلمها على بعضها وأقفلها من الجوانب، وألف القطعة اللي بعدها بنفس الطريقة. أقفلها من الجوانب على قد ما أقدر عشان لما تدخل الفرن الجبنة هتسيح فما تقعش من العجين. أي جبنة طبعا لما بتدخل فرن مع درجة الحرارة بتسيح، فأنا بلم جوانب العجينة عشان أحتفظ بيها ما هقدرش الجبنة دي لما تدخل الفرن تقع في الصينية. أنا بعد ما لفيت الرولات دي حسيتها تبقى كبيرة قوي فقسمتها 2 تاني. اهي زي ما احنا شايفين بقسم كل واحدة 2 لأن العجينة دي زي ما قلنا لسه حجمها هيتضاعف فهتبقى كبيرة قوي. هبتدي بقى أرصها في الصينية وبسيب طبعا مسافة كافية بين كل واحدة والتانية إن العجينة دي حجمها هيزيد زي ما قلنا، فأسيب لها مساحة عشان العجين ما يلزقش في بعضه. هنا بقى بجيب صفار البيضة اللي احنا سايبينه على جنب من الأول، هلمع بيه وش العجين. بس طبعا الأول لازم أحط حاجة على الصفار البيضة علشان أضيع الزفارة بتاعتها. ممكن أحط معلقة لبن، ممكن أحط معلقة صغيرة من الفانيليا، ممكن أحط زي ما أنا هعمل دلوقتي معلقة صغيرة من النسكافيه أحطها في معلقة وهدوبها في نقطتين مية وأحطها على البيضة. أنا بحب نسكافيه بيضيع زفارة البيض وبيدي كمان لون دهبي حلو قوي للمخبوزات. بس لازم قبل ما احط نسكافيه ادوبه الاول في نقطتين ميه، ما احطوش على طول على البيض عشان النسكافيه هيخرز مني في البيض لو حطيته قبل ما ادوبه. هلمع وش وحدات الباتيه بتاعتي كلها بصفار البيضه اللي انا مزوده عليه النسكافيه زي ما احنا شايفين كده، واحده واحده وبشويش، مضغطش عليه عشان ما خرجش منها الهواء. تمام كده صينيه الباتيه جاهزه. هجيب بقى الصينيه التانية وهلمعها برضو وشها بالبيض. اكيد ملاحظين ان حجم العجينه زاد لما سبتها شويه بعد ما شكلتها. لسه لما تدخل الفرن حجمها هيتضاعف مره كمان. طبعا انا مجهزه الفرن على درجه حراره 200 وسايباه يسخن. هدخل الصواني دي هتقعد في الفرن تلت ساعه بالظبط مش اكتر. طبعا زي ما قلت لكم قبل كده لازم اي مخبوزات تدخل الفرن في درجه الحراره اللي هسوي فيها، يعني اشغله قبل ما احط الحاجه فيه بربع ساعه تقريبا واسيبه يسخن كويس. دلوقتي هحط حبه البركه وسمسم على وش المخبوزات بتاعتي. شكل الوردة دي بحط فيه حبة البركة في النص وبرش حواليها السمسم، بتبقى شكلها حلو قوي بعد ما تستوي. كمان السمسم وحبة البركة من الحاجات اللي ليها قيمة غذائية عالية وبتدي غنى للعجين بتاعي. كل ما بزود من البذور في العجينة بتاعتي بتدي للمخبوزات قيمة غذائية وبتديها كمان شكل حلو في التقديم.
وده شكل الصواني بتاعتي بعد ما جهزتها عشان تدخل الفرن. وده شكل الصواني بعد ما خرجت من الفرن. زي ما قلنا بتقعد تلت ساعة في درجة حرارة 200. شايفين ازاي حجم القطع زاد، ازاي لونها ذهبي حلو قوي مستوية، والباتيه بتاعي هاشش وحلو قوي. جربوها ان شاء الله هتعجبكم، وهستنى تعليقاتكم، وعايزة اعرف رأيكم ايه في العجينة وفي المخبوزات لما تجربوها ان شاء الله. ولو عجبتكم الوصفة بتاعتي هستنى اشتراككم في القناة وتفعيل صوت الجرس عشان تتابعوني في الوصفات الجاية ان شاء الله. شكل القطع قد ايه جميلة ولونها بيلمع وحلوة. ان شاء الله هتعجبكم وتاكلوها مع حبايبكم بالهنا والشفا. لو حابة طبعا تزودي كمية ممكن تضاعفي المكونات، هتديكي ضعف الكمية اللي احنا عاملينها دي. العجينة دي ممكن تقعد معاكي يومين، تفضل هشة ومحتفظة بالقوام بتاعها. بعد كده ممكن تنشف شوية. يبقى من الافضل ان احنا نعمل كمية تتاكل في نفس اليوم او تاني يوم مش اكتر. الباتيه ده حلو قوي، ممكن تعمليه بحشوات مختلفة، وممكن تديه لولادك وهم رايحين المدرسة في لانش بوكس يوم كده بدل السندوتشات تغيير. هيحبوها تعجبهم قوي ان شاء الله. هستناكم تجربوا الوصفة وتقولوا لي رأيكم فيها.